السلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرة مع الصحة؟ اش تعاودوا؟ نتمنى تكونوا لاباس، اموركم مزيانه. اليوم خرجت، عرفتو قنط جاني الملل في الدار وقلت يلا نخرج يعني ندور شوية. ما انتم معايا. دابا جيت لهاد الشارع الكبير، انا نوري لكم هاد الشارع تيدي لاسطنبول، تيدي العراق، تيدي لمدن اخرين. انا نوري لكم، انا ندور الكاميرا. دابا هاد الشارع، دابا انا ساكنة لهاد الجهة، ساكنة هنا، ولكن الا قطعت الشارع عاوتاني كاينين ديور عاوتاني هنا. هاد الشارع تيدي لاسطنبول وتيدي للعراق، هنا تيمشي لاسطنبول سميتو، وعاوتاني هاد الجهة الماردين، العراق، يعني مدن اخرين. راه كبير هاد الشارع. دابا الساعة 7 فاش خرجت حتى بردت الشمس شوية، حيت كانت الحرارة 44. صافي قلت خليها غا واحد المحل عاد نمشي ليه لهنا، والله رجعت دغيا. المهم بقيت نتمشى حتى خرجت في الشارع. بالنسبة للشارع كيفاش يقطعوه، تيقطعوه من هذاك الدروج، هذيك القنطرة ديال الحديد تيدوز من تماك باش يقطعوا للجهة الاخرى. كاينين بزاف، كاينه هادي وكاينه وحده القدام عاوتاني، حيت راه كما قلت لكم الشارع كبير ما يمكنش تقطعوه منه. وهذيك القنطرة حتى انا عرفت نخرج عاوتاني وندوز نمشيو لهاديك البلاصة خاوية اصلا، كاين في كليديستا ما فيهاش بحال هاد المنطقة. انا دابا غندخل من عند الزنقة باش نرجع بحالاتي، ما نطولش عليا الطريق. بقيت غادية غادية غادية، عرفتو راه بركة ديال الطريق غادي نجبد. قلت ندخل من هاد الزنقة ونخرج باش نخرج في هذاك المحل نيشان. بوحدي دابا المحلات النص تيسدو. جيت لهاد ال parc نجلس نشرب، تنجيب الماء في هاد الطرموس تيبقى بارد ونجلس فيه شوية عاد نوض، والمغرب تيودن الميسر للمغرب ونوض نكمل الطريق. عرفتو جالسين هنا العيالات ما عرفتش شي يديرو، تيبقاو شي ورق تمايا. دابا نوريكم تشوفوا الفراخ. عرفتي بعيد عليا هاد ال parc، راه ماشي قريب. انا راه تقريبا بيني وبين داري شي ساعة ونص باش جيت لهنا، راه تمشيت نيت، ولكن هنا زوين. المشكل ديالو البعد، كاينين هنا باركات نقدر نجلس هنا حتى 10 ولا 9 عاد ندخل للدار، ولكن الا كانت قريبه ليا. بالنسبة دابا انا بعيدة عليا الدار من على هنا. دابا تركيا زوينة وما زويناش، حيت الراجل التركي تيخرج من 7 ديال الصباح ما تيجي حتى 7 ديال العشية من الخدمة، يعني 5 ايام في الاسبوع كلها خدمة، يومين اللي تيجلس. بحال انا راجلي دابا تيمشي للخدمة وتنبقى بوحدي في الدار. دابا مات الوالدة ديالو، بقيت انا جالسة بوحدي في الدار حاسه بالملل والله. الراجل التركي هذه هي عادته، من الخدمة للدار صافي، يعني من غيجي مع 7 تيبغي ياكل ويجلس يرتاح. هادشي اللي كاين كاع الرجال التركيين هكا. ايوا صافي واش غنديرو الصبر. تيقول لي راسي سيري للمغرب والله البنات، حيت راه قنت وجاني الملل. راكم عارفين ما عندي صحابات هنا ما والو، ما كاين مع من نهضر، خليوها على الله وصافي. غادي تنشوف ايش. انا ديما تنتسنى نقطع الشارع ما تيبغيوش يوقفوا، عاد شوية حتى يسالي ونضربها بجريه صافي. يجري فتيحه يجري. وانا هنا مع هاد الشارع ايش غنديرو الصبر. هنا حاطين هاد الطابلويات ولا هاد اللوحات، حطهم هذا هنا زوينين. السلطان سليمان اتاتورك، مصطفى اتاتورك، زوينين هاد اللوحات. دايرينهم هنا حطهم تيبيعهم بطبيعة الحال. هادي تيشعل فيها الضو، هادي اللي عجبتني. شاعل فيها الضو، هادوك البولات. المهم انا مشكلين اللوحات هنا، كاينين هاد الزبيبنين هادو. هنا كاين غير الصنادل تيبيعهم، هذا خفيفين هادو غير ديال الدار، مخلطين رجال ونساء. هادو ديال الرجال، هادو ديال البنيتات الصغار. هذا تيحطوا هاد الفراشة على الشارع. مسكين فين جالس بالرجال، واش ندير للدار؟ بس بس يا ربي. ها نمشيو للدار. يا الحبيبة ديالي دوي، ها دوي راسي. بقيت ندور من شارع لشارع حتى خرجت في هذا المحل، قلت بالك ندخل ناخذ هذوك المشروبات، حيت الماركيتات الاخرين قلبت ما لقيتهمش، لا في بيم لا شوق ما لقيتهمش فيه. صافي ناخذ غير شي وحدين دايرين، اما البقية ما ناخذهمش حيت ما عجبونيش هذاك الشوكولاط والقهوة والكراميل. ولقيت هاد بحال الشكل ديال شي هو تيدار اما سخون اما بارد. كان انا كنشرب ديال، غنوري لكم ندير واحد الورده هنا، هذا راه ديال الحامض والليمون، هذا اللي تيكون محمض شوية تديروه مع ما بارد تيكون زوين. الشاشيه تتخويها في كاس هكا صغيرة. صافي كاين هذا ديال النعناع والحامض عاوتاني، هذا اللي جابو جديد. هنا خديت ثلاثة، خديت ديال التوت الازرق وديال البنان. تنقلب ديال ال fraise ما لقيتوش، حيت كاين هذاك ديال ال fraise والشكلاط، ديال الكراميل، ديال القهوة والشكلاط، ولكن كاع هذوك ما عجبونيش حيت جربتهم كاملهم ما عجبونيش. انا لقيت غير ديال التوت البري، ناخذ غير ديال البنان عاوتاني ديال الشكلاط ما لقيتش ديال ال fraise، ما بغيتش ناخذ هادو ديال الشكلاط ما عجبونيش. ثلاثة من الاخر ناخذ ثلاثة من ولا ديال التوت الازرق وثلاثة من ديال البنان. صافي هذا ما خديتوش، هما اللي عجبوني النكهة ديالهم. هذاك ما جربتوش، كاين غير ديال ال fraise اصلا. كما تشوفوا ما النكهات الاخرين لا عيانين. من ديال البنان ثلاثة وخديت من هذا ثلاثة. وقلت لكم نضرب الدورة فيه نشوف واش كاين شي حاجة جوا جديدة ولا لا، ولكن مع دخول المدرسة هاد coffee زوين، كاين هاد الكبير الصغير وكاين الكبير، تتباع بالعبر ولكن اللي بغى على حسب. وكاينه ديال ال sachet، كاينه نص ديال العبر اللي ما بغاش، هادي زوينة. قلت لكم مع دخول المدرسي يعني الكتوبه سميتو، الناس دابا غيتلهاو غير مع الكتوبه والدفاتر وصافي. صافي جابوا نسكافي هذيك Gold. انا صافي ضربت غير دوره خفيفة، ما كاينش شي حاجة. الماعن نفس الماعن باقيين هما، ما تباع منهم حتى حاجة. كنشوف اش كاين شي حاجة، والو بحال بحال كذا. مني جيت قلت ناخذ معايا courgette وخيزو نبغي ندير كسكسو، ولكن لقيت غير ال dessert اللي كاين ما كاينه خضرة. هنا المندالين دخلوه ها هو باقي خضر وصافي، يعني خاوي ماشي عامر، ما فيه والو. وانا ما مشيتش للسوق، كم جيت عيان وداك الشيء ما تليت مشيت للسوق. كنا مشيت للسوق نهار الاثنين، لكن خليها حتى السيمانة الجاية. صافي نخرج دابا نمشي لميغروس، لا لقى فيه شي حاجة، الا ما لقيتهاش ونكمل على طريقي. دابا دخلت لميغروس نشوف شنو كاين. حتى جاب داك البرقوق اللي تيدير الطاجين، يلاه وقتو دابا دخل. عندي حيت واحد الحبة ديال العنب، غنوريكم العنب اللي عندهم. عندهم هاد العنب صغير وعندهم هذا ها البرقوق، شحال دايرين ليه؟ 100 ليرة لا الطاسه. اللبوكه شحال دايرين لك اللبوكه؟ عرفت فين هي؟ ما بنت ليش هنا، خلاها. كاين هذا مسكين شرف هنا، ما كاينش اللي يشري. وهذا التوت الازرق، خيزو غادي نهز واحد، شوف دايرين لهم 29. نهز وحده ونهز واحد ال courgette. بالنسبة لواحد الشورت حطيتو، هذا راه ماشي كرموس البنات، هذا واحد الفاكهه، يعني راه شتا شي واحد تيقول لي راه الكرموس، هادي راه ماشي كرموس الشكل ديالها، لكن من الداخل راه خضرا ما فيها ما يتكلم باسله. انا بعدا كليتها في المغرب ما عجبتنيش. هذه راه ماشي كرموس الهنديه، هذه راه واحد الفاكهه، انا راه ما عرفتش شنو سميتها، اللي عرف سميتها يقولها لي في التعليقات. كاين فيها النواه، قولي اش من نوع بغيت نقول لكم فيها، زعما كاين اللي طيبة وهذه الصفراء، هذه باقا صفراء، هذيك راه طيبة. وكاين عاوتاني هاد الفاكهة هادي اللي بحال ديك ال tomates cerises، حتى هادي كليتها. هذا راه الخس، وهذا الخس تا هو ما كاينش شي وحده نلقاها صغيرة، كلشي كبير. وكاين هذا النعناع ما كاينش، يا النعناع ما كاينش. اليوم جابوا اللحم باقا جديدة. تيعجبوني انا هادو، تيجيو في الطاجين واعرين هادو، ديال ما عرفتش واش ديال العنقره ولا ما عرفت، المهم هادو تيجيو واعرين في الطاجين. دابا اللي تيعجبو الملح، هذا بيمو دايرينو بالزعتر والزيتون، وهذا دايرينو بالفلفله مشوية والزيت الزيتون، داير 54.99. المهم السناك كاين عاوتاني هاد الكوكيز بالكوكو الشكلاط ديال 24.99. المهم انا راجعه بحالاتي، تيبقيت تندور نجرب الفرجيه، تنقول غير انت نوصل صافي عييت، ولكن مزيان والله. كون ما خرجتش غادي نقص غير النعاس ولا نبقى ندور في التليفون هكا، كنت بالك نمشي نهرس الملل وتمشانيت شوية، شحال هادي ما تمشيتش. ايوا ناري على هادو اللي ورايا كي تيهضروا بالجهد.